السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم كاملين في هذا الفيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على المغرب، بلاد التنوع، التاريخ والحضارة. المغرب ماشي غير بلد، المغرب قصة طويلة، فيه مدن عريقة، مدن حديثة، مدن ساحلية ومدن جبلية. كل مدينة عندها روحها، تاريخها، أسلوب العيش ديالها. إلا كنت مغربي أو كتفكر تزور المغرب، هذا الفيديو غادي ياخذك في جولة شاملة في أهم المدن المغربية بأسلوب بسيط، مفهوم وبالدارجة. وخلي لايك للفيديو وما تنساش تشترك في القناة باش يوصل لك كل جديد. ويلا كنت جديد، مرحبا بك بينا. ورزازات بوابة الصحراء كتسمى هوليود إفريقيا، تصورت فيها بزاف ديال الأفلام العالمية المشهورة. ومن أشهر الأماكن فيها قصبة آيت بن حدو التاريخية، واستوديوهات السينما الكبيرة اللي كيجيو ليها المخرجين. هي مدينة صحراوية والجو ديالها حار في الصيف، ولكن عندها سحر خاص وما كاينش بشي بلاصة. مدينة السياحة والشواطئ. أكادير مدينة هادئة معروفة بالشواطئ ديالها الطويلة. تعرضات لزلزال في 1960 وتعاودات تبنات من جديد بأسلوب حديث. من مميزاتها الطقس المعتدل، السياحة والصيد البحري. مدينة مثالية للراحة والاستجمام. المدينة الزرقاء، مدينة صغيرة ولكن ساحرة، معروفة باللون الأزرق ديال الدور ديالها. هي مدينة جبلية وهادئة بزاف، ومفضلة عند المصورين والسياح من كل مكان. كل زاوية فيها كتصلح تكون صورة فنية رائعة، واللي زار شفشاون كيبقى دايما باغي يرجع ليها. سحرها ما كيتوصفش ولازم تشوفه بعينك. واش عمركم زرتوها؟ خليوا لي تعليق. بسلامة. أجي نكتشفوا شي مدن مغربية رائعة بعجالة. أكادير، مدينة هادئة ومشمسة، معروفة بالشاطئ، الصيد البحري والسياحة، مناسبة للراحة والعيش بلا توتر. تطوان، مدينة الفن والثقافة، متأثرة بالأندلس وناسها معروفين بالذوق والهدوء، قريبة من البحر والجبال. وجدة، عاصمة الشرق، معروفة بالموسيقى والتقاليد وكرم ناسها، مدينة عندها تاريخ كبير. أما هي مدينتكم المفضلة؟ خبروني في التعليقات. الدار البيضاء أو كما كنقولوا ليها كازا هي أكبر مدينة في المغرب، وهي العاصمة الاقتصادية ديالو. كازا مدينة سريعة، كل شي كيجري فيها، الخدمة، التجارة، الشركات، المصانع. من أشهر المعالم مسجد الحسن الثاني، واحد من أكبر المساجد في العالم. كورنيش عين الذياب وسط المدينة. كازا مدينة الفرص، ولكن حتى مدينة الضغط والتعب. اللي خدم فيها كيعرف شنو كنقولو. مراكش، المدينة الحمراء. مراكش لؤلؤة الجنوب، مدينة سياحية بامتياز. من أشهر الأماكن ساحة جامع الفنا، حدائق ماجوريل، وقصر الباهية. المدينة العتيقة مراكش، مدينة الحركة، الفرجة والفن والسياحة. كتلقى فيها ناس من جميع أنحاء العالم، وكتعكس الوجه السياحي. مدينة عريقة بزاف، كتعتبر من أقدم المدن في المغرب والعالم الإسلامي. فاس معروفة بالمدينة العتيقة، جامعة القرويين أقدم جامعة في العالم، والصناعة التقليدية. إلا دخلتي لفاس كتحس براسك رجعتي لقرون لور. الزناقي ضيقة، الروائح ديال الجلد والنحاس، والتاريخ حاضر فكل زاوية.